السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميعا. يا أخواني، الخير كله والبركة في القرآن. 20 دقيقة باليوم، بس 20 دقيقة جلسة، 20 دقيقة تختم فيها جزء كامل من القرآن. 20 دقيقة تخلى فيها عن الجوال، ابتعد فيها عن المجالس. 20 دقيقة أخلو بالمصحف، تختم جزء كامل. خلال شهر تختم المصحف كاملا. فضل عظيم. القرآن كله بركة، كله شفاء، كله خير، كله نور، كله هداية. والله يقودك إلى الخير في الدنيا والآخرة. معقولة ما أقدر أنتظر 20 دقيقة بس جلسة لحالي، خالي من الناس، بعيدا عن الجوال، بين يدي المصحف كتاب الله سبحانه وتعالى. 20 دقيقة بس تختم فيها القرآن. هذا فضل كبير يا أخواني. أسأل الله أن يعيننا وإياكم على قراءة القرآن، وأن يجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهل الله وخاصته. لكن يا أخواني، هذه النفس تحتاج مجاهدة شوي. 20 دقيقة هذه إذا ما تجاهد نفسك ما تقدر عليها، وإذا جاهدت نفسك واستعنت بالله سبحانه وتعالى وأخلصت له النية، سيعينك الله سبحانه وتعالى، وتجد اللذة والأنس والبركة والسعادة والخير والتوفيق كله في هذه الجلسة التي جلستها مع كتاب الله سبحانه وتعالى. استعينوا بالله وابدأوا من اليوم إن شاء الله. خلال شهر تختم، وتبدأ ختمة ثانية وختمة ثالثة بإذن الله سبحانه وتعالى. وفقكم الله.